هاد المتراجع هادي على هاد المجال 0 2 بي. اول حاجه هو خاصنا ما نخليوش على هاد الشكل هذا، خاص تبقى عندنا يا اما القوس يا اما السين. في هاد الحاله كنلجؤوا لصيغه التحويل، عندنا قوس او كاري دو اكس بليس راسين دو 3 سينيس اكس كوس اكس. فهادي كتكافئ ليا غنعمل كوس اكس غتعطيني هنا كوس دو اكس بليس راسين دو 3 سينيس دو اكس. وهادي نرجعها لشكل كوس. باش نرجعها خاصني نعمل لاحظوا هنا ا مضروبه في كوس اكس، ا هي واحد والبي عندنا هي غاسين دو 3. اذا هنا باش نعرفوا باش غنعملو كنديرو غاسين دو ا كاري بي كاري غتعطيني هنايا هي واحد زائد 3 غتعطيني في الاخر هي 2. غنعملو باثنان داخل اقواس، غتولي عندنا هنايا كوس دو اكس اثنان عامل لواحد على اثنان كوسينيس دو اكس زائد غاسين دو 3 سيغ 2 سينيس دو اكس. هاد واحد على اثنان وهاد غاسين دو 3 سيغ 2 هادو بجوج بهم غادي نحولوهم، هذا نحولوها لكوس وغادي نحولوها لسين. غتعطيني في الاخير كوس دو اكس مضروبه في اثنان، هنايا كوس ديال بي سور 3 كوس دو اكس، وهنا سينيس ديال بي سور 3 مضروبه في سينيس دو اكس. وهذه العلاقه ديالها معروفه، كوس كوس سين سين يعني كوس دو اكس. دو اكس موان بي سور 3 غتعطيني هاد اثنان نجيبوها هنا، غتبقى لي كوس دو اكس مضروبه في كوس ديال اكس موان بي سور 3. هنا باش نحلو هاد المشارجحه غادي نحلو كل وحده على حده، نشوفوا هادي فيك تكون موجبه وفيك تكون سالبه، ونشوفوا هادي فيك تكون موجبه وفيك تكون سالبه. اذا اول حاجه ندرس اشاره كوس دو اكس. نشوفوا الاشاره ديال هذه هي الاولى. حنا كنعرفوا بلي كوس دو اكس على المجال، كنهضر دائما على المجال 0 2 بي. على المجال 0 2 بي من 0 حتى بي سور 2 عندنا الكوس موجب، عندنا كوس موجب. اذا هنا كوس دو اكس اكبر من الصفر يكافئ واحد لا ما عندي جوج ديال الحالات. باش يكون الكوس موجب في هذا المجال 0 2 بي غادي يكون موجب من 0 حتى بي سور 2، من بي سور 2 حتى هنا غيكون سالب، من 3 بي سور 2 حتى 2 بي غيكون موجب. اذا في هذه الحاله فان اكس محصوره ما بين يا اما تكون محصوره بين 0 بي سور 2 او اكس تكون محصوره بين من 3 بي سور 2 حتى 2 بي، 3 بي سور 2 حتى 2 بي. اذا الا كانت اكس محصوره بين هاد يا اما هنا يا اما هنا فالكوس دو اكس يكون بوزيتيف. اما في الحاله الثانيه كوس دو اكس كيكون نيجاتيف اذا كان يكافئ ان اكس محصور ما بين المجال عندنا هنايا من بي دومي حتى 3 بي سور 2. إذا كيكون الكوس موجب في هاد المجالين بجوج، واحد من هادو إلا كانت اكس محصورة بين هاد المجال فغتكون موجبة، أو هاد المجال غادي تكون موجبة. بالنسبة للحالة الثانية اكس كانت محصورة بين بي سور 2 و 3 بي سور 2 فإن الكوس يكون سالب. دابا ندرسو الإشارة ديال الثاني ديال الكوس اكس موان بي سور 3. لندرس إشارة كوس دو اكس موان بي سور 3. فهادي عندنا حتى هي بحالها، كوس دو اكس موان بي سور 3 كيكون بوزيتيف إلا كان جوج ديال الحالات اللي هما أن وباش يكون هاد الكوس اكس موان بي سور 3 كبر من 0 كيف ما شفنا في الحالة الأولى، كوس دو اكس يكون كبر من 0 إلا كان هذاك الاكس اللي عندي لداخل محصورة بين 0 و بي دومي. إذا هادشي كامل فغادي يكون محصور ما بين عندي جوج ديال الحالات، اكس ناقص بي على 3 محصور ما بين 0 بي دومي.
كيف ما درنا لهذا اعتبر ان اكس هي هذه، هاد اكس هي هذه كامله، اذا اكس ناقص بي على 3 محصوره بين 0 و بي دومي، وكذلك اكس ناقص بي على 3 محصوره ما بين 3 بي سور 2 و 2 بي. ما خاصنيش نخليها هكذا، خاصني نلقى التعطير ديال اكس. اذا التعطير ديال اكس اش غادي يكون؟ بما ان اكس ناقص بي على 3 هنايا، خاصني يكفي انا نزيد بي على 3 فيهم كاملين. صفر زائد بي على 3 يولي بي على 3، تبقى لي اكس هنايا، و بي على 2 زائد بي على 3 تعطيني 5 بي على 6. هنا حتى انا نزيد بي على 3 فيهم كاملين، تبقى لي اكس محصوره بين 3 بي على 2 زائد بي على 3، تحسبوها تلقاوها هي 11 بي على 6، 2 بي زائد بي على 3 تاخدوها تلقاوها هي 7 بي على 3. دونك الحالة الثانية، وكيكون هذا الكونس سالب في حالة واحدة، إذا كان إكس ناقص بي على 3 محصور ما بين، كيكون سالب محصور ما بين بي سيغ 2 3 بي سيغ 2، وهذا رجعناه من الدائرة. إمتى غادي يكون كوس ديال واحد الإكس كبر من 0 في المجال 0 2 بي؟ إلا كانت إكس محصورة بين 0 و بي دومي و 3 بي سيغ 2 و 2 بي. إمتى غادي يكون نيجاتيف؟ إلا كانت إكس محصورة بين بي سيغ 2 3 بي سيغ 2، هادشي اللي قلنا هنا، بي سيغ 2 3 بي سيغ 2. وهادي كتعني حيت خاصنا نلقاو التعطير ديال إكس، هادي كتعني أن بلا لامة كتعني أن الإكس محصورة بين بي سيغ 2 إلا زدنا لها بي سيغ 3 غتعطيني هي 5 بي سيغ 6، وهنايا 3 بي سيغ 2 إلا زدنا لها بي سيغ 3 غتعطيني هنا هي 11 بي على 6. إذن هادو هما التعطيرات اللي عندنا، هما اللي غنستغلوهم في الجدول. فإكس غتحط ليه جميع القيم. عندنا هنايا 0 بي سيغ 2 3 بي سيغ 2 2 بي 4، هاهو 0 بي سيغ 2 3 بي سيغ 2 2 بي. وعندنا هنا بي سيغ 3 هي 5 بي سيغ 6 هي 11 بي سيغ 6 هي، وعندنا هنايا 7 بي سيغ 3 هادي راه فاتت 2 بي. حنا عندنا المجال غير من 0 حتى 2 بي. وهنا فين عندنا المشكل ثاني، صافي يعني حطيناهم كلهم وحطيناهم بالترتيب، يعني بي على 3 بي على 2 كبر منها، 5 بي على 6 كبر منها، باش تعرف شكون اللي كبير. 5 على 6 راه كبر من 1 على 2، 1 على 2 كبر من 1 على 3، 3 على 2 كبر من 5 على 6، 11 على 6 كبر من 3 على 2، و2 كبر من 11 على 6. دابا كنا هنا كنحطو كوس اكس فين كينعادل كوس دو اكس كينعادل ليا بجوج ديال القيم، بي على 2 و 3 بي على 2 كينعادل ليا هنا الكوس ديال هادي والكوس ديال هادي كينعادل تما. اذا هنا غادي ندير هنا كينعادل ليا الكوس، اذا غادي ينعادل ليا حتى لتحت. هنا كينعادل الكوس غينعادل ليا حتى لتحت. اما هذا في كينعادل مع هذا، خاص هذا المجموع يعطيني بي على 2، هذا كامل يعطيني بي على 2. فين عطاني بي على 2؟ هنايا الا عوضتو 5 بي على 6 عوضتوها هنا 5 بي على 6 ناقص بي على 3 تعطيك بي على 2. اذا غنعدل هنا وهنا. علاش؟ لان 11 بي على 6 اللي عوضتوها هنا 11 بي على 6 ناقص بي على 3 غتعطيكم هي 3 بي على 2. هاد 11 بي على 6 منين جات؟ راه جات من 3 بي على 2، والكوس كينعدل في هادي، اذا غادي نعدل ليا في هذا. والثانيه بي على 2 راه 5 بي على 6 جات من بي على 2، اذا كوس اكس ناقص بي على 3 ما ينعدلش بي على 2، ايضا ينعدل في 5 بي على 6 وغينعدل 11 بي على 6. من بعد صافي كنحط الاشارات. بالنسبه للاشارات فان الكوس دو اكس كيكون بوزيتيف في هاد المجالات بجوج، يعني من 0 حتى لبي دومي، ومن 3 بي سور 2 حتى 2 بي. اما فيما تبقى يعني من بي سور 2 حتى 3 بي سور 2 غيكون نيجاتيف. نمشيو دابا لهاد الكوس هذا الكوس هذا كيكون بوزيتيف في هاد المجالات بجوج، المجال الاول والثاني، من بي على 3 حتى 5 بي على 6. من بي على 3 كيكون بوزيتيف حتى 5 بي على 6،
لكن حنا بغينا من 0 حتى 5 بي على 6. هاد من 0 حتى بي على 3 كيكون موجب. علاش؟ لا عوضتو 0 هنايا 0 يعطيك كوس ديال موان بي سور 3. كوس ديال موان بي سور 3 غادي يجيك هنا وغيكون بوزيتيف. اذا هو بوزيتيف من 0 حتى 5 بي على 6. من 0 حتى 5 بي على 6. وبوزيتيف من 11 بي على 6 من هنايا ماشي حتى 2 بي حتى 7 بي على 3. ولكن المجال عندنا هنايا غير حدو 2 بي. هنا يكون بوزيتيف في هذا المجال، ثم يكون نيجاتيف في هذا المجال هذا من 5 بي على 6 حتى 11 بي على 6. هنا موان وهنا موان. ودابا نضربوا الاشارات. بليس في البليس كيعطيني بليس، موان في البليس كيعطيني موان، موان في الموان كيعطيني بليس، والموان في البليس كيعطيني موان، والبليس في البليس كيعطيني بليس. وانا بغيت المتراجحه المجال اللي كيكون فيها هذه المتراجحه تكون نيجاتيف، وهذه المتراجحه راه هي هذه اللي هي هذه. هذه المتراجحه تكون سالبه في المجال ما بين بي سور 2 حتى 5 بي على 6. مجموعه الحلول هي من بي على 2 حتى 5 بي على 6 اتحاد المجال الثاني. هذا المجال الاول. المجال الثاني هو هذا من 3 بي على 2 حتى 11 بي على 6. من 3 بي على 2 حتى 11 بي على 6. غادي نكون حلينا المتراجحه فقط على المجال 0 2 بي.